عمنا، عينا بالعوم، نديرو hiking خفيف في شط البحر. راه برد الحال، نسمة باردة، تقريبا راه قريب المغرب، الرملة تبرد القيس. نديرو دورة ونشوفو الدعوة كي يدير. هذو هما البلايص الزينين. نروحو شوية نتخلوو مع البحر، بعدين نكملو الطريق. الناس اللي تبغي تخيم في Petit Port deuxième plage، وروح على اساس راك رايح للعين ابراهيم، هذيك كاين بلاصة تاع تخييم. هاي وين عندك هذيك القطعة، هاراي وينه هذه شوية هذه، وعندك هاراي وين هذه البلاصة، هذه هاي وين في ذي البلاصة، هاي وين تولي عندك هذا المنظر من الخيمة تاعك، يولي كاين هذا المنظر. راك وحدك هنا، كاش قال لي الدور هنا، راك وحدك في النهار يجو هاكا فايتين طريق، بصح دير في بالك بلي راك وحدك هنا. الناس اللي تبغي ال solo camping نزيدو نهودو باش نشوفو البلاصة اللي عند البحر نيشان. بصح يستاهي الماء خطرات يطلع بزاف، يطلع عليك تما، من الاحسن ما تقعدش هنا. هنايا تجيبها في النهار parasol تاعك وريح، بلاصة اي تاعك على حسابك. قادر فاني زوج نو زوج تقدروا، بصح ثلاثة وربعة وهذيك ما ننصح، واحد وحدك ولا راك مع صاحبك. هذه هاي وين البلاصة شابة ما شاء الله روعة. ميناء الصغير مشي الشاطئ الأول، دير دخل للشاطئ الثاني وروح على أساس راك رايح لعين إبراهيم تلقاها. هاي باينة قاعد تشوفها تعيط. هذه يا جماعة الخير اليوم الوجهة كانت ميناء الصغير الشاطئ الثاني، ودوا ماناش عارفين الوجهة تاعنا وين.